السلام عليكم مشاهدين ديالنا، نتمنى يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال يا ربي وتكونوا بخير وعلى خير. ودابا نتوما كما كتشوفوا غادي نوجدوا هاد اللاطه ديال السردين نديروها للفطور، داكشي اللي يقسم الله. هانتوما كما كتشوفوا عندي هنايا بطاطا وخيزو، بعد ما نقيتهم وغسلتهم درتهم يتسلقوا واحد نص سلقه وصافي. كما كتشوفوا هنايا كما قلت لكم عندي فيها مطيشه، قطعت مطيشه دواور، فلفله، درت شوية ديال الربيع ومعدنوس والثومه وصافي. باش غادي نشرمل فيها هذيك البطاطا وخيزو شرمولاتو كما كتشوفوا، وكتجي زوينة خوتي ونصحكم تجربوها، كتجي فعلا لذيذة لذيذة بزاف وصافي. ودرت ليها العطريه هنايا، عندي شوية ديال سكينجبير، شوية ديال الخرقوم بلدي، شوية الملحة وشوية ديال الابزار، وكنزيد واحد شوية ديال التحميره وصافي. واللي عنده اللي كيبغي شوية ديال الحرور يدير السودانية، كتجي زوينة اللي كيبغي المذاق ديال الحار وصافي. دابا من بعد ما شرملتهم درتهم هنايا في اللاطه ديالنا، من بعد ما درت بصله شرائح قطعتها شرائح وصافي. وهنايا حطيت داكشي، وهنايا دزت نشرمل الحوت كما كتشوفوا، درت العطريه، كلشي اخوتي راه كلشي عارف صافي. هنايا خوتي كما قلت لكم درت الاقامة ديال الحوت راه كلشي عارف، درت شوية ديال المليحه، شوية ديال الكمون، شوية ديال التحميره والثومه وقزبور ومعدنوس بعد ما شرملتهم هانتوما كما كتشوفوا صافي. وكنستفو هكا في اللاطه ديالنا عشوائيا صافي، استفتو هكا مزيان. ومن بعد درت ليه واحد شوية ديال الزيت، شوية ديال الزيت الرومية، وقطعت عليها هكا شرائح ديال الحامض باش كيطلق ديك النسمه ديالو كيجي زوينة وصافي اخوتي. ورمضان مبارك سعيد، الله يدخلو عليكم بالصحة والسلامة يا ربي وباش ما تمنيتو. وهانتم معنا اخوتي، وما تنساوش الله يجازيكم بخير تشاركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد، وشكرا لكم. واخوتي سمحوا لنا كنتعطلوا عليكم بزاف لان المشكل عندنا في التليفون، واخا كنعيا وما كنصوروا والو، ما كيبغيش يحط لينا ديك الفيديوهات ايوا صافي اخوتي. هانتوما كما كتشوفوا هنايا زدت شي شوية د مطيشه كما قلت لكم وشوية ديال الزيت صافي. وصافي دابا خوتي هانتوما كما كتشوفوا من بعد الطاوه ديالنا ها هي وجدات الشكل النهائي ديالها، وهذا هو فطورنا البسيط. وشكرا لكم اخوتي على المتابعة ديالكم، وبصحه والراحة اخوتي.